السلام حباباتي البنات الزوينات، كي داز نهاركم؟ كي داز صيامكم؟ ان شاء الله صيام مقبول. كي جاكم هذا المسلسل؟ هو غادي سريع غادي سريع. وسيدي بحرا فرحنا، البنت تزوجت واستقرت سيدي وفي الدار مبرحه ممرحه. وجا الخبر اللي سنيناه من زمان انها حامله. حتى مرة واحدة دارت لنا الصدمة نتاع الفيلم. صافي الصدمة اسيدي راها كان مكان زرق لها عينيها. علاش يا سيدي؟ ما علاش عيط لها الزوج اللي قبل. وفيلم هذا ما عرفناه مكسيكي ولا تركي ولا هندي. باينة انتيا غادي لنا كتجري في دغيا، باغية تكملي لنا هذا المسلسل، مواجده لنا شي مسلسل ما اكثر. حنا بغيناك تمشي غير بشوية بشوية، زعما بغينا نساليوه مع رمضان، ديري لنا فيه واحد 30 حلقة. والبنات اللي كتقولوا لا راه حرام، لا حسدتوها، لا غرتو به، واش عندكم واحد الضره نتاع التفكير؟ غير واحد شوي، ماشي شوية، غير واحد شوي. راه الله كنا كنخافوه وكنا مدينين، ولكن شكون اللي خص يخاف الله؟ هاد الناس الكذابين اللي كتلقى متفق الام مع البنت ما عرف شكون، والام كتسمح لبنتها تمشي خلاها كبور. كي كان يقول لها ماشي الامارات، كي كان يقول لها العمارات، تمشي للعمارات وتختالي براجل. وهادو اللي خصكم تمشيو تقولوا لهم حسبي الله ونعم الوكيل. وكيشوفوا فيهم البنات الصغيرات القاصرات اللي ما عندهم عقل. هادو من تقولوا اش كتقولوا لوحده اصلا هي ما مزوجاش وكتقود في الرجال وتصور معاهم وتقول لك راجلي، كتمشي لدوك المراجيح مع واحد الولد اللي ماشي هو راجلها وما عندها به حتى شي علاقة، وجالسه حداه وكتمرجح كتفها على كتفو، فخدها على فخدو. هادو هما اللي خص تقولوا لهم حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. اش من صوره كتنقلوا للبنات اللي كيتفرجوا لكم؟ اما حنا فكي غير كندخلوا الشمس للمناطق المتعفنه، هذا الشيء اللي كنديرو. دابا دخلت عليكم بالله وحده كتقولنا انا حامله، وغير قولي لنا انا راجل. واش ملي مصور معاك في المزرعة؟ وسيروا نتوما براسكم الفيديو، شوفوا طولو وشوفوا عرضو وشوفوا فصالتو وفورمتو وشوفوا l'âge نتاعو شحال غادي يدي لكم ديك la taille وديك المشية. واخا هي راه حاولت ما امكن دير غير واحد، يعني غير واحد التصوير، يعني غير خاطفه باش ما يبان. وسيروا الفيديو اللي هي معاه راكبه في دوك المراجيح مع شاب رقيق وطويل وسممر وواحد اللحية خفيفة دايرها، شاب يكون في العشرينات ولا صغير. وشوفوا الفرق بيناتهم، ياك هذاك قالت عليه راجلي وهذاك راجلي، ياك في نفس الاسبوع، باش ماشي تقول لا هذاك واحد وهذاك. سيروا رجعوا بوحديتكم نتوما وتاكدوا، سيروا نتوما وتاكدوا. هذه من غير الناس اللي ساكنة حداهم هي اللي كتقول لك ما عندنا جيران، راه ما ساكناش هي في القمر، راه ساكنة في الارض. واخا يكونوا الجيران بعاد ولا راه كيعرفوا بعضياتهم، راه باديه هذيك. احنا سمعنا بزاف الحوايج وبزاف تاع الاخبار، وكاين شي حوايج ما يليقش الانسان يقولها، خصوصا لما كان سمعها يعني هضره وما جاش عليها دليل. بصح كاين شي حوايج حنا متاكدين منهم وكنقولوهم، وعندنا واحد شوية نتاع العقل كنخدموه، وخصوصا مع واحد الانسان. واش كنشوف واحد الانسان ماشي سوي وكيدير واحد الكذوب كاع مشقلب مقلوب مشقلب مخربق معجن مرون، المهم كلشي الكلمات المكفسه المعجنه المداخلة ببعضيات. باين كتحكي القصة، تكون غادية لك في قصة تدخل في قصة اخرى. هي اصلا علاش دارت هاد القصة في الساعة وهاد الفيلم مشاتو؟ لان الدار مشات جلست فيها غير نهار، مع شكون اللي عارضها فيها ما غاديش ترجع تمشي لها مرة اخرى. صافي دارت، انا كما قلت لكم لقطات صورتهم في نهار واحد وبقات كل نهار تحطوا لكم، لان صافي ما غاديش ترجع للدار، صافي خصها دير لكم النهاية. وهاد الناس اللي كيقولوا خافوا الله وهاد الناس اللي تايقينها، حنا كنستناو الكريشه تكبر، الله يكمل عليها بخير وبالدراري وبالهراري، ولا ما عرفتش كيف، ما كنعرفش حتى كيفاش كيدعيوها، يقولوا لها الله يكمل عليها ويفرحها. حنا كنستناو الحمل، كنستناو الرفيسه، واخا غير ماشي نستناو الرفيسه غير نشوفوها، ماشي طامعين ناكلوها، نستناو الرفيسه غير نشوفوها ونزغرتو الكلاله ونصورتو لهاد الناس اللي متبعين كيقولوا حرام عليكم راه حامله. حنا غنشوفو ما يجيش في التالي يقول لا حقا طاح، لا حقا. راه غير الهرمونات تخلطوا عليها وكان حمل كاذب. بعد هاد اليوتوبوزات قتلونا بهاد حمل كاذب، كيس خاوي، كل مرة جابدين واحد الكذبة. هذا من جانب اخر هو لقاو بان هاد الطريقة نتاع انهم يشكيو ويبكيو كتجيب لهم الفلوس، كتجيب لهم المشاهدة، لان كيستغلوا ان كاين بزاف نتاع الناس عايشين، بزاف تاع النساء والعيالات عايشين نفس الوضعية، محقورات، ضاربها راجلها، شي مدابزه مع لوستها، شي، فكتستغل هي هاد النقطة. وبزاف الناس اللي كيجلسوا كيبكيو معاها هما منيتهم، هي راه تكون كتقرا التعاليق وكتضحك، وخصوصا الناس اللي كينصحوها اديري هادي، اشكي بيه، سيري ديري كذا، سيري كذا. قول لهم جبت لكم غير شي ورقة، تاكد ما جبت لكم ورقة يعني اللي تكون ماشي كما ديك هذيك اللي مشات كتبتها عند ديك الورقة اللي كتبتها عند كاتب عمومي يكتبها اي حد، شي ورقة يكون معترف بها وتحطها. ياك هي دابا حامله، والحمل الانسان كيكون كتقول لك سخفانه. بعدا شوفوا لي ديك اللقطة نتاع سخفانه ملي كتكون هي واختها هازه كيديروا البروات، هزوا الطابله وجات امها قالت لها راه ديك الطابله نهزها غادي بجوج بكم على طابله وحده. شوية تعيق مع راسها وهي دير لبنتها هكا، شوفوا راه راسها تهزز من اللور واخا هي عاطيه بالظهر. قالت لها انت راكي سخفانه، زعما ديري راسك سخفانه، عطاتها l'ordre. الاخرى صافي ولات غادية مع الحيط وكتقول لك انا سخفانه، انا سخفانه. منا كيفاش كتشوفي بان بحال العصابة ام متفقه مع بنتها دايرين فيلم. هادو هما اللي كيديو فلوس الحرام نتاع الناس كاع اللي كتبكي وكتداعى معاهم، والناس اللي كتدعي وشوف هي اش كتفايل على راسها. وهذاك اللي مصور وداير الضو نتاع راجلها هذاك اكيد يكون عارف، لان عنده قناة راه عارف، فتا هذاك راه غادي ياخذ نصيب من الدعاء، لانه هو اللي راه لاعب دور راجلها. قلت هي الام تاعها كيفاش كتقول لها وهي كتبقى غادية انا سخفانه، وسيري دابا الطبيب انت سخفانه. اي مرة كتكون حامله كتمشي للطبيب، يعطيها تمشي لطبيب نسائي كيتبع لها الحمل نتاعها، كيخرج لها فيتامينات، كيشوف كي حاله الجنين، كيشوف انا حامله ما تحامله. ما تخرج لناش في الخروج تقول لي حكا لا اكتشفت انني ماشي حامله، لا حكا طاح لي، لان حنا متاكدين. وكاع دوك اللي كيهضروا غدا لناظره قريب، غدا لناظره قريب، وغادي تشوفوا. لان هاد الافلام تاعها راه ماشي الفيلم الاول ولا الزوج ولا الثالث، راه من زمان. هي خصها تكذب اي كذبه ودير اي حاجة، وهذا راه قالته في ال audio باش تطلع المشاهدة. هي ماشي مهم عندها، المهم خص المشاهدة تطلعها. ما تقانعيش بديك المشاهدة القليلة. وحده بحالها عايشه في ديك الطبيعة، عندها يعني باش دير قناة ودير فيها الروتين تاعها عادي، اش دخلها كاع في هاد الشابوكات وهاد، باش تشوفوا الانسان طمع فين وصل. انسان ولا يكذب ويدير ويمشي عند كاتب عمومي ويكتب ورقة وهي كلها كذوب، وهي ما مزوجاش. وبهاد الطريقة غادي في الاخر هي غادي تفضح. راه اللي كيكذب كتجي النهار اللي كلشي الناس كتعرفو وكيفقد غير المصداقية ديالو. راه الكذاب كيقول لك غير نسيه ورجع سوليه راه كيتفضح. كما هي كما راه هادشي كنت قلت لكم انا في الفيديو قبل، وهي راه قالته، قالت لك لا راه صورت دوك اللقطات غير خطفتهم صورتهم وبقيت عاد كنحطهم. امتى حطيتيهم لنا؟ هادي واحد 2 سيمانات ولا 3، وانت كتقولي تزوجتي هادي 4 شهور ياك، ومن الشهر الاول اللي عشتيه normal، من بعد الشهر الاول ولا وجهك غير تطرش، فوتي طرش يجي يطرش، فوتي طرش يجي يطرش، يومين شبعتي تطراش. لاش بعد حاطه الفيديوهات وكتمثلي السعادة؟ يعني بعدا ها الكذب ديالك من انت كتقولي وكتعترفي به بنفسك. يعني ديك الساعة صافي الواحد بدا يطرش فيا وانايا ما كنمثلو في حاله سويه، غادي نحبس ما نزيدش كاع، مادام ما قلتش زواجي ما كليتش كاع نقولو، وما نحطش كاع، واخا حتى بغيت نقولو ما نحطش فيديوهات، ماشي غادي نبدي نحط في فيديوهات ديالي وشوفوا دا المفاجاة اللي دار لامي، شوفوا الدار ديالي، شوفوا هادي، وغير على وبعدا فاش كتقتلني غير على قد الحال، لا غير على قد الحال، شوفوا فطوري غير على قد الحال. فهاد الجوع وهاد الازمة اللي راه فيها الناس مسكن ما لاقينا كيشربوا غير اتاي ما وصلوش حتى الحريره، هي المسمن والبريوات وهادي، هذا باش تشوفوا الطمع وتقول لك غير على قد الحال، غير ماكله نتاع الدراوش، لا هاد الدار غير على قد الحال غادي عاد ننظمها. انسان يتواضع. ونكملوا. قلت لك هي جات هو كاع في هاد المشاكل اللي راه على قولها هي. انها شبعت تطراش، وهي عاد كتحط لنا في الفيديوهات، وهي راه عارفه صافي بلا راها غادي تكملها على خزيت، وجاية تهضر على لوستها والعالم كامل يسمع. وش تظنوا نتوما واحد الانسان عاقل غادي يدير هادشي؟ تمشي تهضري فلوستك غير صاحبتك وتمشي تقولها لراجلك وتنوض الكيره، وانت غادي عاد تهضري حدا العالم كامل عاد. والغلط الاخر هضرت مع راجلها. شكون اللي شوف، راه الوحدة فينا ملي كتزوج اللي عندها زواج سابق او غير خطيب راها كتبدل، ماشي غير كتبدل ولا تبلوكي، راه كتبدل النمرة كاملة. حتى الا كان عندها ذهب من زواجها الاول كتلقاها مشات بدلاتو، تصاور تمحيهم، يعني كاع الحياة اللي كتكون عندها قبل مع شخص ثاني راه كتنفيها وتحيدها وتمحيها باش ما يكونش واحد الحزازات في الزواج نتاعها الاخر. ما يمكنش الراجل ما غاديش تكون فيه الغيرة على زواجك اللي قبل، وما بالك هذه اللي باقي محتفظة بالماري راجلها كيتصل ما بيناتهم ولا ضرابطينهم ما بيناتهم، لا تلي ولا ملي، لا ولد لا وتد، باش تكون بينها وبينه اتصال. وزيادة البنات على كاع هادشي باقية دايرة تصويرتها نتاعها هي وراجلها الاول. قولوا لي نتوما هادي ديروا لواحد علامة الاستفهام، واش نتوما فكرتوا وحده مازال محتفظة بالتصويره نتاع راجلها الاول؟ ومن كاع هادشي كامل واش البزار ولا الابزار سميتو الفلفل الاسود؟ المهم حنا بينا ناكلو الرفيسه ونشوفوا البيبي من هادشي كله كامل. حباباتي صحاباتي تايقات الزوينات نتاعي، كنت معكم العيد موس، نهاركم مبروك.